سليمان زلمة إنريكو. سليمان كتير مخلص لإنريكو. علي، عم تتخيلي؟ طلع أخي عند أبشع أعدائي. سيفدا، بلكي لما كنت عم بنتقم لابني أخي. لا لا لا، ما بيصير، ما بيصير. يا ربي يا ربي، بترجاك لا تمتحني بهالشي يا ربي. علي بترجاك اهدى شوي لو سمحت، لو سمحت. كيف بدك يعني اهدى سيفدا؟ بلكي أنا قتلت أخي من دون علمي، بلكي كنت قاتل أخي اللي صار لي سنين عم دور عليه. لا لا، أنت مانك قاتل أخوك علي. لا علي، طلع فيني، أنا بصدق من جوات قلبي أخوك ما مات، أخوك عايش. لو سمحت لا تفكر بالأسوأ. لازم أحكي مع كورت بيك، لازم أحكي معه مشان أتأكد من هالشي. تمام، خلينا نروح، يلا تحكي معه وبتطمن. يلا اركب. آخ، أنا بس بدي أشرب مي. ليش؟ شو في كتير شغلات طيبة؟ والله بعد هالخسارة هي بس بكفيني المي، ما في داعي للأكل. معناتها وأنا هلأ بدي مي، بس ناكل بعدين. بالله عن جد؟ طبعاً ما بدي آكل لحالي.